دخليك هيدي ندى شو اخبارها؟ مش معقول هالمخلوقة، وحياة الله لا عندها فيسبوك ولا عندها شيء، عن جد عبالي اعرف اخبارها. انا كمان، هي تعطيني رقمها خلينا نحكيها بركي بتجي. لك لو عندي رقمها كنت بحكيها من زمان. طيب شو بنعمل؟ كيف بنجيب رقمها من مين؟ ليكي تعي ندق على 15 15، اكيد هن بيعطونا رقمها. 15 15 بيقعدوكي ساعة على التليفون بخسوكي كل ال units لحتى يعطوكي رقم غلط. هلا بقول لك منين تجيب رقمها. شو؟ الو bonjour، كيفك؟ كيف الصحة؟ معك باتريسيا. لا لا أنا باتريسيا من عندكم من المنطقة، عرفتني؟ كثير منيح البابا بسلم عليك، ميرسي. وحياتك please بدي أسألك سؤال. في صاحبتي اسمها ندى حلاوة، كانت معي بالمدرسة. ايه ايه مزبوط، هيدي المدرسة صح. Please فيك تعطيني رقمها؟ ايه okay thanks. طيب سجل لها رقمها. Okay okay صفر ايه ايه okay okay merci كتير، thanks thanks. ها هيدا رقمها وهلا بنطلبها. مع مين كنت عم تحكي؟ مع حدا كتير كتير قوي. اه والله مين يعني حدا قوي؟ ميشيل سماحة.